جاء رجل إلى الإمام يونس بن عبيد فشكى إليه ضيقا من حاله ومعاشه واغتماما بذلك، يعني ضعيف فقير ما عنده مال وعيشته قليلة. قال: أيسرك أن يذهب بصرك هذا ولك 100,000؟ قال: لا. قال: طيب سمعك ولك 100,000؟ قال: لا. قال: لسانك؟ قال: لا. قال: طيب عقلك؟ قال: لا لا. وذكره بنعم الله، ثم قال: أراك تملك 100,000 وأنت تشكو الحاجة. يعني كم قيمة البصر، كم قيمة الأذن، كم قيمة اللسان والشم والحركة والقلب والعقل، لا تعد، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. فذكره هذا الإمام بنعم الله ليشكر الله، والله يقول: لئن شكرتم لأزيدنكم.